دلوقتي بناشد رئيس الجمهوريه، بقول له يا باشا دلوقتي انت هتلم مننا التكاتك، طب احنا نشتغل ايه؟ انا ست معايا 4 عيال، اكلهم منين؟ بص المكن كله راكن عشان كل شويه تطلعوش مش عارفه كوبري مش عارفه ايه، ما تنزلوش مش عارفه كوبري مش عارفه ايه. طب احنا دلوقتي شغالين اهو في قلب منطقتنا والحكومتنا بتاخد مننا المكن. دلوقتي انت نزلت لنا الحاجه دي، طب هتاخدها مننا، طب احنا هنشتغل ايه؟ طب انت نزلتها ليه اصلا؟ احنا عايزين نناشد كل مسؤول نقول له احنا هنشتغل ايه؟ احنا ناس غلابه ارزاقيه بنشتغل على التكاتك. دلوقتي لما تاخد مننا التكاتك احنا هنشتغل بايه؟ طب عوضنا، هتاخد مننا التوك توك ادينا اللي احنا دفعناه عشان نعرف نعمل سبوبه تانيه. لكن احنا كده مرميين والناس مرميه. وبص المكن قد ايه الشارع. احنا دلوقتي خايفين نطلع، الناس مش عارفه تتكلم. احنا خايفين نطلع والناس مش عايزه تتكلم، خايفه تطلع بره المنطقه يتاخد منها المكن. طب انت قلت لنا رخصوا، احنا رخصنا، رقموا، احنا رقمنا. احنا نعمل ايه دلوقتي؟ ناكل عيالنا منين؟ نبيع مخدرات ولا نطلع نسرق؟ انا ست من شبرا وبقول لكم ارحمونا ارحمونا ارحمونا، بس مش هقول اكتر من كده.